إلهي قني ميلا إلى غير مرتدى وجنبني الآفات ولتكفني خلبا إلهي قني ميلا إلى غير مرتدى وجنبني الآفات ولتكفني خلبا أيا ربي إني تبت من كل ما مضى فعني معيبي كله واكفني تغبا أيا ربي اغفر وامهني تجرع ولاشكر متابي واكفني ردة دأبا لا تبت بالقرآن مستمسكا به مع المصطفى المختار من لم يزل حبا إمام الذي سيرتني خادما له بنظم ونسر ولتنور بالخلبا لو خدمتي ما دمت حيا فكن به مويزي من إفساد ورلي بي صعبا لو اكتب صلاة مع سلام بآله وأصابي واقبل بي مني الكسبا ولي أبي دنيا وأخرى مراغبي وزهزه دواما عن جنابي بي نكبا ولفت بي فدا مبينا يقودني إلى البر والتقوى وجنبني العجبا إليك السكاي ربي جلي وغربتي فقني لإخواني بي واكمني تبا وعلمني العلم لدني بارعا مطيعا تقيا مفلحا يرشد الشعبا وبصر ذوي الإسلام ترا بأوبتي إلى إخوتي والتقضي لي قبل الإرباء وسغلي بجاه المصطفى دار حاجتي بلا كلفة مني وابلي بالجذبة وعجل خروجي من عيوبي جميعا وخني لا توبا ونسري في الجدبة ونذر في الشيطان وسوء سرمدا ووجه لي الخيرات والتؤمن تربا وبارك لنا فيها وفي كل ما واد وفيها أقمني واهدي بالتربة فالتربة إلهي لا داري السلام التي بها أناجيك خني عاجلا واكفني حربا وجنب ذوي العدوان والشر جانبي دواما وابل النصر والود والقربى وزدني علوما داودا وسخامة وبي ربي يا ربي ذوي البعد والقربى وابلي بك السغنى عن الخلق خادما لمن جودوا قد أخجل الوبل منصبا حبيبي أنيسي في اغترابي وتربتي شفي غدا يوما يلاقي الهدى الباب عليه صلاة الله ثم سلامه بآل وصحب ومن خسبا إلهي محيبي كل وقف الأذى بي وقف الأعداء والنار والصبا وقني لأهلي سالما غانما به ودأبا خني إبليس والعار والذنب لك الشكر والرضوان مني وشاهدي رقيب عتيد في الجزيرة ما ينبى لك الشكر والرضوان مني وشاهدي رقيب عتيد في الجزيرة ما ينبى
أعوذ بربكم من اللعين فالله خير حافظ معين أعوذ بربكم من اللعين فالله خير حافظ معين أعوذ بربكم من اللعين فالله خير حافظ معين إلى الإله التجئوا بالتوبة يزهدكم منكم بخيبة من دان بالإيمان والإسلام فكان بالإحسان ذا إتمام شفي من كفر ومن تفسق وسرك عبدا للجنان يرتقي هدى الإله في ذي الأزياء من هذا أسم من شقاء دوام ثلاثة السعادة جامعها ينال قرق العادة نفو العقائد خروج القلب من كل كفر مؤمنا بربي أنفقوا نفو صلاة السعي في ظاهر بلا قطن وقي أنفقوا نفو صلاة السعي في ظاهر بلا قطن وقي بركة الإنسان إسلام الجميع بيفوز بقبول المطيع كرامة الولي الله يعطي في ظاهر وباطن إنوسيا كرامة الولي الله يعطي في ظاهر وباطن إنوسيا رضوان من ليس يزال الأكرما فجاء من أراه وكرما ميلو بما شكرت للإله كما بي جاء رسول الله ميلو بما شكرت للإله كما بي جاء رسول الله